غادي نحسبو في ان بار. هي هادي القاعدة. شنو لقينا بلي في ان بار هي في ناقص ان دو في دو بار على ان ان. دونك غادي نعوض، عندي في توتال هي هادي اللي عندي في السيرية، هي عوضتها انايا، ناقص ان دو مضروبة فاش؟ مضروبة في في دو بار اللي حسبت، هو هذا في دو بار اللي حسبت. دونك ما درت والو، غير تنعوض هي هادي. دونك في ان في توتال هو هذا ناقص ان دو مضروبة في دو بار على ان حسبتها هي 55.55 مول. دونك في ان بار شحال تساوي؟ هي هادي. دونك هي 102.935 زائد 51.832 ان دو، مزيان، زائد 0.139 ان دو او كاري ناقص هاد ان دو في واحد، هذا مضروب في هذا، دونك ناقص 51.832 ان دو. دونك ناقص مع الزائد ناقص 0.278 ان دو فوا ان دو او كاري على 55.55. مزيان. دونك شنو كنلاحظ بعدا هنايا؟ شي حاجه غتمشي. شنو عندي هنا؟ 51.802 هادي عندي 51.832 مع 51.832. دونك هادي غتمشي مع هادي. شنو غادي يبقى ليا هنايا؟ غادي تبقى ليا دونك عندي 0.139 ناقص 0.270. دونك في ان بار شحال تساوي؟ هي هادي. دونك في ان بار هي واحد 102. عندك 102 فاصلة 1002 عفوا 1002.935 935. غادي نزيد عليها هي هادي ما عندهاش ان، دونك هي 1002.935. دونك عندي 0.139 0.139 غادي نقص منها 0.278 ناقص 0.278. شنو غتعطيني؟ هي ناقص 0.139. دونك ناقص 0.139 كلشي على 55.55. دونك في ان بار غادي ندير هذا على هذا، هذا على هذا ان دو او كاري. مزيان. دونك 1002 هو 1002.935 غادي نقسمها على 55.55 غير باش نقاد الكالكول. غتعطيني هي 18.05 18.05 ناقص هاد 0.139 تا هو نقسمو 0.139 غنقسمو على 55.55 غتعطيني هي 2.50 في 10 أس ناقص 3. دونك ناقص 2.51 في 10 أس ناقص 3 ان دو او كاري. مزيان. دونك شنو لاحظنا؟ دونك لقيت في ان بار اون فونكسيون، دونك لقيت في ان بار اون فونكسيون دو ان دو او في دو بار اون فونكسيون ديال ان دو. غادي غنكون سالينا ليكزارسيس الاول. دونك غادي نمرو باش نخدمو ليكزارسيس الثاني. مزيان. دونك غادي نقراو ليكزارسيس الثاني. شنو مطلوب منا؟ قالك reprendre l'exercice numéro 1. غادي نخدمو بهاد l'exercice الاول concernant l'étude de la solution de N2 mol d'acide acétique dans 1 kg d'eau. On suppose que l'expression هادي مزيان بغيتكم تقراوها مزيان. On suppose que l'expression de volume total V en fonction ديال Fn2 n'est pas donnée. هذا هو دابا هنا ما عطاونيش لو فولوم توتال، ما معطيش ني با دوني ايكو سولمون. شنو معطيني هنا؟ هنا معطي غير في دو بار اللي معطيه، ما عنديش في توتال. شنو مطلوب مني؟ قالك ايطابلي ليكسبرسيون دو فوليوم مولير بارسيال في ان بار اون فونكسيون دو ان دو. دونك انا هنا خاصني نقلب على في ان بار اون فونكسيون ديال ان دو. دونك باش نخدم بالقاعده باش خدمت في ليكزارسيس الاول درنا
في الاكزرسيس الاول عندي في خديت في ان بار كتساوي دي دو في على دي ديال ان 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 دو كونستانت ياك. من المشكل هنا قال لك في توتال ما معطياش ني با دوني. فهمتوا؟ ني با دوني شنو معطينا؟ عطاك هنا غير في دو بار هي اللي معروفه، هي اللي عندي. دونك باش غادي نخدمو هنايا غادي نخدمو تيوريم دو جيبس دو ام. تيوريم دو جيبس دو ام راه درناها، اولا لا غولاسيون دو جيبس دو ام. دونك d'après la relation de Gibbs de M, هذا l'exercice 2. l'exercice 2 قال لك غادي نحسبو V1 bar en fonction ديال N2. هما عطاوني V2 bar شحال كتساوي كاينة. مزيان. دونك d'après la relation de Gibbs de M, d'après la relation de Gibbs de M, d'après la relation de Gibbs de M, شنو كتقول ليا؟ la somme ديال NI fois DVI بار شحال كتساوي؟ كتساوي زيرو. عافاكم قراو الكور ديالكم ودابا في السيري غتعرفوا كيفاش تخدموا. قراو الكور. دونك عندي لا السوم ديال ان اي فوا دي في اي بار كتساوي زيرو. مزيان. دونك عندي ان ان فوا دي في ان بار زائد ان دو فوا دي في دو بار غتساوي زيرو. مزيان. ومتنساوش بلي عاطيني شنو عطاوني في دو بار شحال كتساوي. غادي نشوفو في دو بار شحال كتساوي في السيرية. في دو بار كتساوي هي هادي اللي لقيت، هي هادي اللي جبدنا، هي 51. باش تأكدوا راه عندكم صح، هي 51.832 زائد 0.278 ان دو. مزيان. هي هادي هي في دو بار. مزيان. دونك من هنايا غادي نجبدو، غادي نستنتجو في ان بار. مزيان. دونك ان ان دي في ان بار شحال غتساوي؟ غتساوي ناقص ان دو دي في دو بار. مزيان. غادي نقلبو الورقة باش نكملو. مزيان. دونك غادي نكملو. دونك عندي دي في ان بار شحال غتساوي؟ هي ناقص ان دو على ان ان فوا دي في دو بار. مزيان. دونك ما تنساوش بلي عندي في دو بار قلنا راه كيساوي 51.832 زائد 0.278 ان دو. دونك دي في دو بار شحال غادي يساوي؟ عندي دي في دو بار شحال غادي نشتقو هذا. دونك هادي غتمشي غتعطيك زيرو. شنو غيبقى هنا؟ غيبقى هي 0.278 دي ان دو. المهم كغومارك، حيت كاين اللي ما يعرفش يدير الشقاق، ماشي كلشي كيعرف يدير الشقاق. الا كانت راه ما عندك يمشي شي واحد يقول لي علاش هذا عطيناه زيرو، دونك هنا غتبقى غير 278 غير 0.278 بحال زعما الا قال لك الشقاق ديال 2 اكس راه كتساوي جوج. نو، حيت انا ما اشتقيتش بارابورا ان، ما اشتقيتش بارابورا ان. الا كانت عندي اف دو اكس كتساوي 2 اكس ودرت دي دو اف ماشي بارابورا اكس، غير اشتقيت غير اف ماشي بارابورا اكس. دي دو اف شنو غتساوي؟ هادي راه جوج دي دو اكس. مزيان. ماشي بحال الا درت دي دو اف على دي دو اكس اللي غتعطيك جوج. مزيان. دونك هادي نساوها. دونك دي دو في دو بار كتساوي 0.278 دي ان دو. غنمشي غنعوض هنا. دونك دي في ان بار شحال غتساوي؟ هي واحد اولا ناقص واحد على ان ان. باش نرجع هاد ان دو غتعطيني هي ان دو مضروبة فاش؟ ان دو مضروبة في هي ناقص واحد على ان دو مضروبة في دي في دو باغ. هي هادي هي مضروبة في 0.278 دي ان دو. مزيان. هاد 0.78 نقسمو على ان باش يجينا هاد ساهل. دونك دي في ان باغ غادي نسامبليفي. دونك هي ناقص 0.278 مقسوم على ان ديجا حسبناها هي 55.55. دونك فوا ان دو دي ان دو. مزيان. دونك دي في ان با شحال غتساوي؟
غنشد هاد 0.278 غادي نقسمها على 55.55. دونك شحال غتعطيني؟ دونك غتعطيني هي 5 ملي قسمت ناقص 278 على 55.55 غتعطيكم ناقص 5 في 10 أس ناقص 3 ان دو دي ان دو. دونك دابا غادي ندخل لي لانتيغرال ديالي. دونك دي في ان باغ هذا راه التمرين كيتحط، هذا سي اون اكزارسيس توجور تيتحط في ليكزام. دي في ان باغ شنو غتعطيني؟ دونك هذا كونستونت 5 في 10 أس ناقص 3. دونك مزيان ملي دخلت لي زانتيغرال ديالي دونك كنقلب انا على في ان باغ سافو دير عندي في ان 0 تر في ان. علاش غنقلب هنا في ان باغ؟ دونك عندي من 0 تر ان بغيت في ان باغ اون فونكسيون ديالاش ديال ان 2 تر ان 2. مزيان. دونك هادي شنو غتعطيني؟ بطبيعة الحال الأصلية ديال دي دو في هي في ان باغ مناش من في ان 0 تر في ان باغ. مزيان. ناقص 5 في 10 أس ناقص 3. الأصلية ديال هادي شناهي؟ هي ان 2 أو كاري ياك على جوج. مزيان. من 0 تر ان 2. مزيان. اللي معرفش شنو درت هنا الأصلية ديال إكس فوا دي دو إكس. الأصلية ديال هادي راه هي إكس أس 2 على جوج بلوس اون كونستونت ما كتهمنيش. علاش؟ الا درت بريم لهادي غادي نرجع لهادي. مزيان. غتعطيك هي جوج إكس بريم ديال هادي هي جوج إكس على جوج غتمشي مع جوج غتبقى إكس. أنا رجعت لهادي. دونك الأصلية ديال بحال إلا كانت عندي هنا إكس فوا دي دو إكس. مزيان. دونك هادي شنو غتعطيني؟ ما هي إلا في ان باغ ناقص في ان 0. مزيان. في ان با ناقص في ان زوغ الأصلية. المهم إلا كانت عندك شي إف هنايا من أ تاع بي هادشي راك عرفت بلي راكم عارفينو. المهم كتديرو صافي في دو في اف دو بي ناقص اف دو أ. دونك في ان با ناقص في ان زيرو. دونك هنا تساوي ناقص 5 في 10 أس ناقص 3 عامل ليش؟ عامل لي ان دو أو كاري ان دو او كاري على جوج زيرو على جوج. دونك كتبقى هكا. دونك في ان باغ ناقص في ان زيرو شنو غتساوي لي؟ هي 5 في 10 أس ناقص 3 نقسمها على جوج ديفيزي باغ 2. شنو غتعطيني؟ غتعطيني هي 2.5 في 10 أس ناقص 3 هي ناقص 2.5 في 10 أس ناقص 3. شنو درت؟ شديت هذا قسمتو على جوج مضروبة في ان دو او كاري. دونك دابا غادي نجبد في ان باغ ديالي هو هذا. دونك كتعطيني هي في ان زيرو. هاد في ان غنرجعو لهنا تبقى في ان زيرو ناقص 2.5 في 10 أس ناقص 3 ان دو او كاري. دونك دابا فين كاين المشكل؟ دونك في ان باغ جبتها دابا خصني نحسب هاد في ان زيرو. مزيان. غادي نمرو باش نحسبوه في ان زيرو. دونك غادي نحسبوه في ان زيرو. شنو عندي في توتال شحال كتساوي؟ هي 1002.935 زائد 51.832 ان دو زائد 0.139 ان دو او كاري. دونك في الانتيغرال هاد ان طون فيغ زيرو عطيتها زيرو تر ان اش تر ان دو. دونك لوغسكو ان طون فيغ زيرو سافو دير في ان زيرو فين غيمشي؟ عطي لهنا زيرو غتبقى لك في ان زيرو كتساوي 102.935. مزيان. دونك غادي نعوض هنايا سافو دير في ان باغ شحال كتساوي؟ هي في ان زيرو اللي هي هادي 1002.935 ناقص 2.5 في 10 أس ناقص 3 ان دو او كاري. دونك غادي نحسب هادشي اللي عندي. لا صافي هي هادي غتبقى هكا. دونك سالينا ليكزارسيس دو. نتمنى
يعني تكونوا فهمتوا معايا شويه. اللي ما فهمش شي حاجه يسولني، مرحبا. اللي اي حاجه ما فهمتوهاش، المهم راه النمره ديالي كاينه في الباج ديالي، وبالنسبه وحتى في لاشين يوتيوب. اللي ما فهمش شي حاجه يسولني.